مساء الخير، شلونكم مشتركين قناة مربي الأغنام؟ شنو فوائد الملح؟ اكتب في تعاليق. برأيي كل اسبوع يعني تنطي للحلال مرة او مرتين ملح، واذا الغنم بوقت الحنة او عندها مطافيل او محني شهرين 3 شهور او شهر، ما لازم تنطيه ملح يعني صافي، ملح ابيض صافي. تنتي مال شو اسمه، اكو ملح بلوك، احنا نسميه بلوك، تنطي ملح البلوك، او اذا ما عندك البلوك تنطي ملح الصافي بس تخلط ويا الملح طحين. اذا خلطت ويا الملح طحين وانطيت للحلال ما يأثر على الحلال كثير. السلام عليكم.